ربة النسيان في أساطير الإغريق كانت ليثي بنت إيريس ربة الخصام والشقاء. ليثي كانت عايشة في مملكة العالم السفلي، وبرضه كان عندها نهر بس اللي يشرب منه بينسى كل حاجة. الإغريق كانوا مصدقين تماما في الموضوع ده، لدرجة إن في الديانة الأورفية، واحدة من الديانات اليونانية القديمة، الكهنة كانوا بيوصوا الميت إنه لما ينزل ما يدورش على النهر بتاع ليثي ويدور على البحيرة بتاعت نيموزين، عشان ما ينساش كل حاجة ويفضل فاكر هو مين، وبكده يكسر دايرة التناسخ الأبدية ويحرر روحه وما يضطرش ينزل الأرض تاني. حكاية ليثي أنا شخصيا بتسحل في حاجتين. اول حاجه فكره الذاكره اللي بتحرر الواحد، واننا لما بننسى بشكل ما هنرجع نرتكب نفس الاخطاء تاني ونفضل محشورين في نفس النمط المتكرر، ودي فكره لذيذه عايزه لها سحله لوحدها. الفكره الثانيه هي نسب ليثي. في حاجه شاعريه جدا في فكره ان الخصام والنكد يوم ما هيخلفوا بنت تبقى هي النسيان. انتوا رايكم ايه؟ النسيان ينفع يبقى ابن الزعل والخصام فعلا؟ قولوا لي في الكومنتس، ولو عجبتكم السحله دي لايك شير واسحلوا اصحابكم، وللمزيد من السحلات في زرار ما دوسوا عليه.